فنانات تزوجن نفس الرجل. تثير عدد من النجمات الجدل بزواجهن بالرجل نفسه، ووجدنا حالات كثيرة داخل الوسط الفني شهدت اشتراكا عدد من النجمات من زواجهن من نفس الرجل. ياسمين عبد العزيز وريهام حجاج. في يناير 2019 أعلنت الفنانة ريهام حجاج زواجها رسميا وشرعيا من رجل الأعمال محمد حلاوة بعد طلاقه الفنانة ياسمين عبد العزيز، وذلك بعد زواج دام 17 عاما منذ عام 2001 حتى 2018، وأنجبت منه ياسمين أبنائها سيف الدين وياسمين. ديما بياعة ووفاء الكيلاني. تزوج الفنان السوري تيم حسن من الفنانة ديما بياعة وأنجب منها طفلين، واستمر زواجهما 10 سنوات، ثم انفصل عنها وتزوج من الإعلامية وفاء الكيلاني. ريم البارودي وسمية الخشاب. أعلن الفنان أحمد سعد في تصريحات تلفزيونية أنه تزوج من الفنانة ريم البارودي ل6 أيام فقط، حيث تم الزواج في 23 من فبراير 2017، وانفصل عنها بعدها ب6 أيام فقط، وفي 20 من أكتوبر 2017 أعلن زواجه من الفنانة سمية الخشاب، وانفصل عنها في أواخر مارس 2019 بعد رفعها قضية طلاق للضرر. إنجي علي وأصالة نصري. تزوج المخرج طارق العريان من الإعلامية إنجي علي في التسعينيات، ثم انفصل عنها. ثم تزوج من المطربة السورية أصالة نصري في مارس 2006، وأنجب منها توأمها آدم وعلي، وأعلن انفصاله عنها في يناير 2020. إسعاد يونس وشريهان. تزوجت الفنانة إسعاد يونس من رجل الأعمال الأردني علاء الخواجة، ثم تزوج عليها صديقتها شريهان. سمية الألفي وشيرين سيف النصر. بعد انفصالها عن فاروق الفيشاوي، تزوجت الفنانة سمية الألفي لمدة عامين فقط من المطرب مدحت صالح الذي كان يصغرها ب7 أعوام، ثم انفصل عنها وتزوج من الفنانة شيرين سيف النصر، واستمر زواجه بها 4 أشهر فقط. ناهد جبر وندى بسيوني. تزوجت الفنانة ناهد جبر من الفنان سناء شافع، وبعد انفصالهما تزوج شافع من الفنانة ندى بسيوني. لقاء سويدان وميرفت أمين.
تزوج الفنان إحسان فهمي من الفنانة ميرفت أمين، واستمر زواجهما لمدة 12 عاماً. وبعد ذلك تزوج فهمي من الفنانة لقاء سويدان، واستمر زواجهما 5 سنوات. هدى رمزي وميرفت أمين. تزوج رجل الأعمال مصطفى البليدي من الفنانة هدى رمزي، واستمر زواجهما لمدة عام واحد فقط. وبعد ذلك تزوج البليدي من الفنانة ميرفت أمين. هيفاء وهبي وياسمين صبري. تزوجت هيفاء وهبي من أبو هشيمة، ثم انفصلت عنه، وتزوج بعدها من ياسمين صبري، وأيضا انفصل عنها. ليلى مراد وليلى فوزي. تزوج الفنان أنور وجدي من الفنانة ليلى مراد، واستمر زواجهما 7 سنوات، ثم انفصلا، وتزوج وجدي من الفنانة ليلى فوزي حتى وفاته. فيدرا وحنان ترك وياسمين رئيس. تزوج المخرج هادي الباجوري من الفنانة فيدرا قبل أن يتزوج من الفنانة حنان ترك، ولم يدم الزواج طويلا، ثم تزوج للمرة الثالثة من الفنانة ياسمين رئيس.